السلام عليكم البنات، كي راكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم غادي ندير لكم وصفه الليمونه بطريقه سهله وسريعه. وقبل ما نعطيكم المقادير اشتركوا في القناه وديروا جيم وفعلوا الجرس. بسم الله، توكلوا على ربي. راه عندي هنايا كاس تاع حليب، وهنا كاس قل ربع تاع سكر، وعندي نص كاس تاع زيت، مغرف تاع ماكله تاع خماره، وشويه ملح اللي نديروا الملح في الليمونه. وهنايا عندي مغرف تاع دهان، مغرف تاع ما زهر، ولافاني. بسم الله، نتوكلوا على ربي. نديروا الحليب، نديروا كلش مع بعض. نديروا السكر، نديروا الزيت، نديروا الخماره، مغرف تاع ماكله تاع خماره ماشي معمره بزاف. مغرف تاع دهان، مغرف تاع ما زهر يدير لها بنه شابه المازهر في الليمونه تاعنا، شويه لافاني، ونخلطوا كلش مع بعض. نديرو كاس فرينه، هذا الزوج، لكن نخلطو مليح باش داك الدهان يذوب. هذا الكاس الرابع، هاي لاباط شو كي جات، هاي عندك شوف تتلصق، ديك لاباط تكون كيما هكا تلصق. هذا هو القوام تاعها. نخبطوها هكا شويه ونخلوها تريح. الا قلنا تريح تخمر شويه، واحد ربع ساعه ولا، ونرجع لكم. ها ولا لاباط راهي خمرت شويه، غادي نعاود ندخل لها الريح باش تجينا خفيفه. كيما هكا ندخلوا لها الريح، ما غاديش تعجنوها، ما داكش تنعجن الليمونه، ما تعجنش. الطلابات تاعها تجي طريه، مادام تخلوها تريح. هذه لا بروميير فوا ريحت، غادي دروك نعاود لها لا دوزيام فوا، غادي نخليها تريح ومن بعد نرجع لكم. غادي خمرت لا دوزيام فوا، غادي نزيد نساويها، ندخل لها الريح. شدت روحها كي تساووها، عندك اللي كانت جاريه وشكي هو لاباط ولا تشابه لاباط. باش الخبز تاعنا يجي خفيف. هي غادي نعاود نخليها لا تخوازيام فوا، هذه الثالثه هي وصاي. دروك غادي نخليها دوب دو فوليم لقلها تنتفخ كاع، باش من بعد نقطع الخبز تاعنا. لاباط تاعي راهي تطلع، درك غادي ندير لا كريم باتيسير باش تبرد ثاني، هي نوجدوها.
غادي ندير كاس تاع حليب، مغرف تاع ماكله تاع مايزينا ولا فاني. ما غاديش ندير فيها البيض، غادي نديرها درت كلشي بلا بيض، لا بات ولا لا كريم باتيسير، وتجي نورمال، تجي شابه وتجي نورمال. غادي نديرها في الكاس طيب، نخلطوها مليح ندوبوها مليح. غادي نديرها فوق النار، غادي ندير مغرف تاع السكر تاع ماكله، بغيتوها حلوه زيدوا شويه. لا كريم تاعي راهي وجدت، دروك صايب غادي نطفي عليها وغادي نديرها تبرد ومن بعد نرجع لكم. لاباط راهي خمرت، شو كي ولات خمرت ولات علامه. دوك غادي نقسمها، غادي ندير عندي زوج خبزات نقسمهم كيف كيف سوا سوا، ندير هكا زوج خبزات كي دات فقاعات. شو لاباط كي ولات خفيفه ولات شابه. غادي نديرها في السمن، غادي نقرص الخبزات تاعي، ما يغش نقرصوها رقيقه رقيقه وما نديروهاش تاني غليظه غليظه. تبغوا بالوراق ورقوها بالوراق، بصح نورمال يتقرص باليد يتقرص. الخبزه اللي طلعت غادي ندير لها دروك، درت شويه حليب وشويه قهوه، قلت لكم ما درتش البيض، غادي نكملها تاني كاع بلا بيض. درت هنا شويه قهوه وشويه حليب باش تحمر لنا، ونديرها طيب في الكوشه من بعد تشوفوها من بعد. عندي نص كاس تاع بودره شونتيي، غادي نزيدها هنا على الكريم هذه اللي درتها بالمايزينا، غادي نزيدها لها. ندربوها غير لا تطلع تولي خفيفه يعني. الكريم تاعها تجي شابه، تجي خفيفه، تجي شابه. هذا الخبزه تاعي هذا طاب، شو كي جا خفيف، جا علامه. غادي ندير له لا كريم، نديرها شويه حسن منها هكا باش نديروا عليها سوف بلاصي، ولا ديروا الشوكولا ولا ديروا اللي بغيتو. انا غادي ندير الشوكولا هنا السوف كلاص. جات خفيفه، جات شابه بزاف. الليمونه راهي وجدت، شوف كي جات ما شاء الله، جات شابه بزاف، جات طريه وجات علامه، جات كي القطن. غادي دروك نقسم لكم طرف تشوفوه. بسم الله، شوف كي جات، شوف عندك لاباط كيف شو كي جات.
جات شابه، جات ما شاء الله، جات قطن. جربوها وردوا لي خبر، واشتركوا في القناه وديروا جيم وفعلوا الجرس ليصلكم الجديد.